ما تقدم والشروط المذكورة فقل نعم، قبلت منك زواجها ونكاحها لنفسي، نعم نعم نعم، بارك الله لكما وبارك لكما وبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير خلقك. سلام حبيباتي مشتركاتي الوفيات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo تاعي بأتم الصحة. على بالي هذه المرة طولت عليكم، بصح جيتكم كالعادة والعوايد بفيديوهاتي الرائعة والاروع. الحمد لله الذي بنعمته تمت الصالحات، تمت اليوم بالحمد لله وتوفيقه عقد قران أختي الغالية، اللهم أجعله عقدا تنعقد به سعادتها يا رب يا أرحم الراحمين. كما راكم تشوفوا البنات رانا مع الرفيس، الله الله نعمتي العزيزة الغالية. كما تعرفون احنا يعني عندنا عمة وحدة عزيزة وغالية، أكيد كانت دارت لنا الرفيس نتاعها الله الله، ومرت عمي العزيزة ثاني دارت لنا ثاني المسفوف تاع الحراير الله يبارك. حنا من عاداتنا وتقاليدنا البنات في القريان معروف للرجاله برا نخرجوا لهم يعني للجامع نديو لهم البنات الرفيس والمسفوف، يعني حاجة لازم. حنا البنات انا واختي يعني الكبيرة كنا درنا القريان المعروف نتاعنا يعني للرجاله، كنا درناه يعني داخل دارنا يعني في الصالون، mais هذه الخطرة حبينا نبدلو شوية، حبينا شوية ندخلو يعني في روتين اخر. حبيت كما نقولوا انا يعني والعيلة نتاعنا نديرو يعني في الجامع، اكيد يعني الجامع الله يبارك يعني كامل يروحوا يديروا في الجامع ان شاء الله ربي. مهم يعني نقول لك حاجة صح، هو كامل في الهنا ان شاء الله ربي يجعلها يعني هانيه مع دارها ومع دار راجلها يا ربي الحنين. بعد ما خلصنا البنات كانوا جاو زغرتنا الله يبارك كامل وفرحنا لها وقلنا لها الف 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 مبروك اختي تومانا الغالية، اكيد ان شاء الله ربي يهنيها، ان شاء الله ربي يجعلها يعني قدم السعد عليهم ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا هنا حبيباتي، اكيد بعد ما تعشينا وغسلنا الماعن درنا سهره لاختي في الليل، درنا لها يعني الحنة اللي ثاني من عاداتنا وتقاليدنا حنايا ثاني في الليل العروسة تحني نهار قريان المعروف نتاعها. راح نخليكم البنات مع l'ambiance والزهو. كما راكم تشوفوا البنات هذه هي الطاولة اللي كنا قدمناها لاختي، كنا درنا لها la tarte يعني كومونديناها، كنا ثاني درنا البنات ال jus تاع les couleurs، درنا ثاني البنات هذوك les cornets يعني تاع البنات يعني العزبات، درنا لهم شيكولا وبقاله وان شاء الله يا ربي يذكروها بدعوة خير اكيد. وكنا درنا ثاني البنات هذاك الموديل تاع الكاطو كان دارتو خالتي تاع les gaufres، جا روعه البنات بنين بزاف، ثاني نقولها ربي يعطيك صحتك ان شاء الله خالتي العزيزة. وكلش جاز يهبل، كنا درنا مسفوف، درنا ثاني رفيس قسنطيني من العلبن، والله البنات غير جا روعه روعه كلش بالطبع والشان. اكيد ما ننساش ثاني نشكر صاحبتي العزيزة اللي كانت هي اللي دارت لنا رفيس القسنطيني الله الله على اصوله، كانت شاركتنا بحاجة يعني مسكينه حبت تشاركنا، واكيد شاركتنا ثاني فرحتنا، والله نحب نقولها راكي وحده من الدار. واكيد ما ننساوش طبق الحنة اللي كانت كومونداتو ثاني الله يبارك جاي يهبل في ال blanc، يعطيها الصحة اللي خدماتو لها. وجوزنا سهره ولا اروع، كانت صدقوني يعني سهره من اروع ما يكون. دوكا راح نخليكم شوية مع l'ambiance هذيك تاع العرس وتاع مناسبة يعني الحنة، راح نخليكم مع صحاباتها ومع la famille تاعنا كامل ونرجع لكم. هيا حنين. واكيد حبيبتي ما تحلاش سهرتنا وما تحلاش قعدتنا غير بالزهو و l'ambiance مع البنات مع شوية تاع الغنى، والله كان جاز قلت لكم يعني تهبل تهبل، شهيتكم ان شاء الله في الجنة حبيبتي. كيما راكم تشوفوا هنايا اكيد راح نبداو الحنة نتاع اختي العزيزة، نحب نقولها اختي ربي يتمم لك على خير ان شاء الله، ربي يهنيك ان شاء الله مع مولا بيتك ومع اهل دارك. ودوكا راح نخليكم البنات مع l'ambiance تاع الحنة ونرجع لكم. Thank you. وهنيا بعد حبيبتي كانت اختي الغالية، كانت حنيت، ربي يهنيها ان شاء الله. ما تنساوش البنات تدعيوا لها في les commentaires، اكيد هذه الدعوة من نصيبها parce que هذا الفيديو تاعها هي. كما راكم تشوفوا البنات، مرت عمي العزيزة هي اللي حنات لها، هي اللي حنات لها نهار تخطبت، وهي اللي تكمل. احنا من عاداتنا يعني كي تحني لك وحده هي اللي راح تكمل لك كامل الحنة، ماشي مليح يتخالطوا عليك اليدين. اكيد كانت عاونتها ثاني خالتي العزيزة، كانت تربط لها وكانت هي ثاني اللي تحرحل لها في الحنة. وهنايا ايه المزوزيه اكيد اختي الصغيرة باه تلحق خوتها، اكيد هي اللي لازم تطفي الشمعات. وما ننساوش اكيد اليانا الزينة بنتي واختنا الصغيرونه، خلاص كنا ثاني درنا لها الحنة، شاركناها باه تكبر ان شاء الله وتتزوج وتعرف تقرا سيديه، sinon تقتلها اختي كون ما تقراش مليح تقتلها. كيما راكم تشوفوا ربي يهنيها ان شاء الله ثاني، ربي ان شاء الله ثاني تكبر في طاعة ربي والوالدين. كيما راكم تشوفوا هنا عمتي العزيزة هي اللي كانت تحني لها فيها، وراهي راقده كا ما سامعه بوالو، صغيرة مسكينه وحنا نحنيو لها وما شرطوا فيها. والله العظيم غير فرحه لا توصف البنات. يعني قلت لكم يعني المناسبة هذه يعني تلمينا مع بعضنا، ان شاء الله ربي يدوم افراحنا يا ربي. بعد ما كنا خلصنا هذيك l'ambiance كامل وين دوكا تهينا في ضيافنا، كنا اول حاجة قدمنا لهم هذو les verrines تاع التحلية، كانوا روعه روعه البنات، كنت خدمتهم انا واختي العروسة، كانوا جاو ثاني بنان تحفة. كنا ثاني قدمنا ثاني مقروط الحراير، الله الله، مقروط خالتي العزيزة اكيد. وهنا حبيباتي اكيد كانوا كامل البنات فرحوا مع اختي العزيزة وحنيو، يعني كما تعرفوا البنات كامل يحنيو مع العروسة نهار تقريبا معروفين هنا كما راكم تشوفوا بصح كامل يعني فرحوا معاها. ومن بعد ولات هنا اختي ثاني راح تقطع la tarte نتاعها. دوكا راح نخليكم شوية مع l'ambiance تاع la tarte ونرجع لكم. سلام. وهنا كانت اختي سيرونا الغالية بنتي الصغيرة، هذه بنت عمي، كانت فرقت هذوك les cornets تاع العزبات. كنا ثاني هنايا وزعنا البنات البن والرفيس قسنطيني. كنا هنا مازلنا ما ديكوريناهاش، بصح حابة زربانه انا باش نصور بها نروح نسربي وذاك الناحية ليا اكيد. وهنا قاعدين نصوروا انا واخواتي في ثلاثة مع العروسة اكيد. خلقنا في بيت ابي 4 اميرات ورحنا واحدة بعد واحدة أكيد. يعني هذا المثل اللي يقول لك يعني البنات في دار بيهم أضياف. دوكا حبيبتي ما بقى لي غير نقول لكم سلام ودمتم في رعاية الله وحفظه.